نقطة التعصير دي كمان مهمة، مش في الطفل لو في مشكلة، لو الأم بتشتغل مثلا أو عندها التزامات دي طبعا هنجيلها. كويس ان انت اثرت النقطة دي. طيب بالنسبة بقى لموضوع التعصير عشان نبقى قفلنا القصة دي، انا دلوقتي هنفترض مثلا ان انا جيت الساعة 12 الظهر عصرت، جبت ببرونة وعصرت فيها اللبن. فالببرونة كبيرة 150 مللي مثلا، وانا عصرت 20 مللي 30 مللي وحطيته في الفريزر. طيب هاجي الساعة 3 او 4 العصر اعصر تاني، هعمل ايه؟ هطلع الببرونة واكمل عليها؟ لا طبعا. برافو عليك، كده بوظت انت ما وقعتش في الكمين. بديهي يعني. برافو عليك. لا احنا بيجي لنا بقى كده، يعني ممكن يجي لي ببرونه فاقول لهم انت عملتي كل ده في رضاعه، تقول لك لا ما انا يعني كنت بزود عليه. فاحنا عاملين زي ايه لما كنت احاول حتى ابسط المثال، فكنت اقول هو انت لو عندك فرخه متجمده في الفريزر وفكت وقررتي خلاص انك مش هتطبخيها هتحطيها في الفريزر تاني، تقولي لا لازم تطبخ. لبن نفس الكلام، اللبن المجمد لو فك لابد يستخدم، ما ينفعش ان انا احطه يتجمد اتخلص منه عموما يعني. بالظبط، ما ينفعش اجمده تاني وما ينفعش ازود عليه وابرده تاني. تمام. فانا لو حطيت اللبن الجديد على اللبن اللي كانوا يعني اتجمد اصلا 3 ساعات كميه صغيره هتتجمد على طول، فبالتالي هتلاقي ان اللي اتجمد ده هيفك. صحيح. طيب يبقى انا لابد ان انا اعصر في اكياس منفصله او سرنجات منفصله، مش ببرونه يعني، لان كده ده معناه ان انا هامله الفريزر كله ببرونات كبيره وكل ببرونه فيها حاجه صغيره. بالمناسبه يعني ممكن اكون بتكلم في تفاصيل قوي ممكن ما تفيدش قوي كل اللي بيسمع، بس لو فئه 10 او 20% من اللي بيتعرضوا ولادهم يخشوا حضانات، وديت مع الاجيال الجديده بقت يعني نسبه مش قليله، والنسب دي بالمناسبه بتزيد زي ما قلنا بسبب عمليات التلقيح الصناعي وبسبب نزول التوائم او كده. فالمعلومات ديت فعلا بتبقى الام ممكن ما تعرفهاش غير بعد مده، يعني مثلا بعد مثلا اسبوع و10 ايام، واحيانا ممكن هي ما تبقاش عارفه ان هي المفروض تعصر اللبن، ففجاه لو الحمد لله الطفل حالته اتحسنت تكتشف ان الصدريه نشف تمام. صحيح. فنرجع تاني زي ما قلنا ان انا بعصر كل كميه لوحدها وبحطها في الفريزر. بالظبط. طيب شيء بالشيء يذكر برضو، لو انا افترضنا ان انا ابني دخل من اول يوم ولاده الحضان، هقعد طبعا اول كذا ساعه او ممكن لحد 10 ساعات مفيش لبن بينزل، لكن بعد كده لما هينزل اللبن لما اتكلمنا في اول حلقه هو لبن السرسوب الصغير ده. اللبن السرسوب ده برضه لو انت حطيته في كيس كبير او حطيته في برونات هيتوه يعني، فالاحسن ان انا اعبيه في سرنجات. يعني انا بجيب البامب او الشفاط وشفط الكميه اللي تطلع بحطها في سرنجه وبقفلها وبحطها سرنجه مثلا من اول 10 سم، السرنجات فيه مميزه يعني بالظبط 5 سم 10 20، بجيب مثلا السرنجه ال 10 سم بجيب منها كميات وابدا ان انا اجمع اللبن كل مره في سرنجه. لما يعدي ايام ويبدا الكميه تزيد ممكن اعملها في كاس اللبن اللي بتتجمع من الصيدليه، او ممكن ابدا اعملها في ببرونات او سرنجات اكبر. بالمناسبه في سرنجات 50 سم، يعني دي معلومه مثلا ممكن ما حدش يعرفها، هم الناس عارفه السرنجه ال3 والسرنجه ال5، في 10 وفي 20 وفي 50. دي ممتازه دي. تمام. فانا بعبي وهي السرنجه اوريدي بتيجي معقمه وبعبي فيها اللبن واقفله واحطه في الفريزر. تمام. طيب كده كده اي لو انا خدت اللبن ووديته الحضانه هم عارفين هيجهزوه ازاي. طيب لو انا بقى هجهزه انا كأم، عشان بقى زي ما اقول لك نبقى قفلنا موضوع التعصير ده، بعمل فيه ايه؟ اولا زي ما قلنا ميزه انه تقسم كمان من المزايا الموضوع ده ان انت كده كده الطفل ممكن ما ياخدش كميه كبيره، فزي ما قلنا اللي انت هتفكه لازم يستخدم. فانا هطلع سرنجه بسرنجه او كيسه بكيسه واسيبها لحد ما تفك خالص، او احط السرنجه دي في حمام ميه دافيه، مش هسخنها او هحطها في حاجه بتغلي او كده مباشره. بالظبط. بجيب حمام ميه دافيه طبق او اي حاجه فيها ميه دافيه سخنه، واحط فيها السرنجه او الكيس اللي انا حاطه مطلعه من الفريزر لحد ما يفك خالص، وبعد كده احطه وافضل سايبه في الميه الدافيه في البيبرونه. لازم اوصل لدرجه حراره معينه ولا يفك وخلاص؟ يعني هي لها طريقه سهله جدا، بنقول لهم ايه، اعملي نقطه على الرصغ هنا كده، نقطه لبن، لو استحملتيها يبقى هي افيلابل ان الطفل ياخدها. لو حسيتيها سخنه عليكي من هنا اصبري مثلا دقيقتين 3، ده معناه انك سخنتيه في الميه الدافيه زياده عن اللزوم. تمام. وابدا وانس ان انا استحملتها هنا ابدا اديها للطفل، عشان طبعا لو كان اللبن سخن شويه والطفل اخده مش هيقول لك انا لساني اتلسع، هيقعد يعيط وهيقعد مده طويله رافض لا يرضع لا طبيعي ولا صناعي. تمام. طيب احنا قلنا في التعصير لو الام بتشتغل على اساس برضو نكمل موضوع لو التعصير الام بتشتغل
مش لازم تشتغل، يعني بتشتغل يعني تشتغل دي حاجه ثابته. ممكن حصل مشوار طارئ، امتحانات، في امهات لسه بتدرس مثلا، ايوه. فلو في شغل او حاجه طارئه. طيب انت عندك يعني حاجتين، الحاجه الاولانيه لو انت قلت في حاجه طارئه، والحاجه التانية لو الام بتشتغل او بتدرس. خليها حاجه طارئه وبعد كده نتكلم في الشغل. تمام. لو حاجه طارئه بنقول للام ايه؟ بنقول لها احنا هنعمل نصيحه الجزمه او الشوز. ايه نصيحه الجزمه دي؟ بنقول للام الاسم اساسا مصطلح غريب غريب شويه، بس هي عشان هي تبقى مستوعبه الفكره، عشان ما نضطرش ان عشان مشوارين 3 اضطريت ادخل ابني صناعي. تمام. احنا بنقول للام ايه؟ انت مثلا مشوارك الساعه 10، هتنزلي من البيت الساعه 10، فطبيعي انك هتلبسي الجزمه بتاعتك الساعه 10. صحيح. تمام. قبل ما البس الجزمه ب10 دقايق هرضع ابني، يعني هرضعه رضعه. يعني مثلا انا مشواري الضروري ده الساعه 10 بالليل، ماشي. اخر رضعه لابني لابد تبقى الساعه 7، يعني مهما حصل ما رضعوش بعد الساعه 7 عشان على ما اجي اخرج يكون جاع، فيرضع رضعه ايه؟ قويه. صحيح. والرضعه دي انا مش هديله صدري غير خلاص انا لبست هدومي ولبست الشوز وخارج، اقوم حاطه على صدري، يرضع ربع ساعه تلت ساعه بقى تمام، هسلمه بقى للشخص اللي هيقعد بيه، سواء كان الاب بقى او الاخوات او الجده. تمام. وانزل المشوار بتاعي. طب انا رجعت المشوار بقى وزن ساعتين 3، قبل ما اقلع الجزمه بقوم ايه؟ مرضع ابني. طيب فهمت الفكره بقى جت منين؟ وانس ان المشوار زاد عن الساعتين 3 وميعاد الرضاعه بتاعته جت، وانا يعني هي الام ما كانتش عامله حسابها، هي عامله حسابها ان المشوار هياخد ساعه ساعتين وهترجع ترضعه تاني. في الوقت ده هل ممكن حد تاني يرضعه؟ ام تانية تكون ترضعه؟ بص هقول لك على حاجه، انا بصراحه يعني لما بتجيلي ام تقول لي كده بقول لها يعني بصراحه اول 6 شهور بالذات الدنيا كلها اخوات بقى لا بره الموضوع الرضاعه ده. لما الام بتجيلي حاجه زي كده تقول لي حاجه زي كده، انا اقول سؤال بس، بقول لها في مصيبه يعني انت نازله عشان مصيبه او في كارثه، في مصيبه ما خلتكيش ترجعي يعني؟ لا خليتك تنزلي اصلا من الاساس من غير البيبي. يعني انا قصدي اقول ايه؟ ان اول 6 شهور من عمر الطفل يعني هي، وبرضه الكلام ده مهم جدا بالذات في الاجيال الجديده، يعني فكره المسؤوليه او فكره ان انا بقى في روح مسؤوله مني، دي خلت عليا مسؤوليات. المسؤوليات دي طبيعي انها تخليني اضحي بحاجات. تمام. ايا كان مستوى الحاجات دي ايه، طالما مش حاجه يعني كريتيكال او حاجه يعني فظيعه جدا، مفيش حاجه تستاهل خالص اول 6 شهور ان انا افصل الام عن الطفل، او ان انا حتى اضطر استسهل واعمل تعصير، والتعصير ده احطه في الببرونه، لان احنا كنا قلنا قبل كده لو تفتكر ان الببرونه ليها مشاكل كتير جدا. فانا مش عايز الجا لده اصلا، او مش عايز اقعد احط حلول لحاجه انا ممكن من الاول ما اعملهاش، سواء الام عندها مشوار او نازله تشتري هدوم او رايحه النادي او رايحه مشوار مثلا مع حد من زمايلها او رايحه زياره عائليه. انا شايف ان بصراحه كل الحاجات دي اول 6 شهور هي غير مهمه تمام، طالما مش هعرف اخد ابني معايا. تمام. لكن زي ما انت قلت لو في مثلا امتحان، لو انا عندي امتحان والام لسه بتدرس في الكليه او كده، خلاص دي حاجه مهمه، الامتحان مش هيعدي 3-4 ساعات، فانا مش عايز اقعد احط طب نعمل كذا طب نعمل كذا طب نعمل كذا. لكن اللي انت بتقول عليه بقى هو ممكن الجزء التاني، اللي هو لو الام بتشتغل او خلاص هي الاجازه الوضع عند الشهر الرابع زي معظم الاماكن الحكوميه، بتخلي الطفل الام تنزل بعد الشهر الرابع، يعني عند اول يوم في الخامس. لو انا في الفتره دي رضعت ابني رضاعه طبيعيه مطلقه، الامور هتبقى ماشيه كويس جدا. ازاي؟ هنفترض يعني طبعا مش هنخش في التفاصيل قوي، لان كل الاماكن الحكوميه في حاجه اسمها ساعه رضاعه، يا اما في نص اليوم يا اما هي بتروح ساعه بدري او كده، فبالتالي ممكن اخري احتاج رضعه واحده. الرضعه دي قدامي ان هي تبقى رضعه صناعي يا رضعه طبيعي. وخد بالك برضه انا ليه قلت الزمن، لان انت مجرد ما الام تنزل في اخر الرابع، يعني بعد الاول يوم في الخامس من عمر الطفل، هي قدامها يا دوبك شهر ونص وتبدا تدخل اكل بعد 6 شهور بالظبط. فبالتالي انا بس هزنق نفسي الشهرين دول، يبقى انا حافظت على ابني رضاعه طبيعيه مطلقه وما دخلتوش ببرونه ولا لبن صناعي ولا حاجه. عشان برضو الخطوره مش هتبقى في رضعه الصناعي دي، الخطوره انه يتعود على ده. طب احنا ممكن ما ندخلوش صناعي، ما احنا ممكن ندخله من التعصير بقى. بالظبط. صحيح. يبقى انت اللي انت بتقول عليه ده هو بقى ده اللي رجعنا لنقطه ان انا زي ما اتكلمنا على طريقه التعصير وكده، ان انا هبدا اعصر اللبن في اليوم اللي قبله. تمام. يعني ممكن اعصر مره او مرتين في اليوم، وعين الرضعه في الفريزر. وزي ما قلنا سواء استخدمتها او ما استخدمتهاش هي صلاحيتها من 3 شهور ل6 شهور.
هو في فرق بين الرضاعة الطبيعية، هو كده كده المنتج هو واحد، لو الطفل خده مباشرة من أمه أو خده من الببرونة في فرق. يعني في طبعا. أم ممكن تقول لك أنا طيب أنا هخزن بقى في الفريزر وكل ما يحتاج أي حد يقوم بالرضاعة مش أنا. طبعا في طيب. فرق كبير. إيه قبل ما اجاوبك على السؤال ده نقفل النقطه بتاعه اللي انت ذكرتها بتاعه الشغل. الشغل ماشي. ان خلاص لو الام هتشتغل لابد ان انا ابدا هي كأم تتدرب على التعصير الاسبوع او ال10 ايام اللي قبل نزول الشغل، والطفل يتدرب على الببرونه، والشخص اللي هيقعد مع الطفل يتدرب على انه يرضعه بالببرونه. الثلاث حاجات دول مهمين جدا. تمام. مش هاجي مع اول يوم شغل يوم الاحد مثلا فهاجي يوم السبت اعصر اكتشف ان انا عندي مشاكل كتير. مش هنلحق نتلافاها أساسا. بالظبط، مش عارفه اعصر الكميه كويس، او مش عارفه ان الشخص اللي قاعد مش عارف يرضع بالببرونه، والطفل أساسا مش قابل او هو اول ما رضع شرق. فانا لما اعمل الكلام ده قبلها بمده هيبقى عندي فرصه ان انا اعمل التحول التدريجي من الرضاعه الطبيعيه من صدر الام ان انا احيانا هيبقى في رضعات من الببرونه. تمام. طيب نقطه الببرونه والرضاعه الطبيعيه، يعني اللبن مباشره من الام او من الببرونه، ايه المميزات الزياده اللي في الام؟ هنفترض عشان يعني يبقى المثال واضح، يعني ان نزول اللبن من صدر الام ده عشان اللبن ينتج له كذا عامل. لو افترضنا ان هم عندي عاملين اساسيين، العامل الاولاني هو المص، والعامل الثاني هو التفضيع او التفريغ، ان الصدر يفضى. انا عرفت ان العامل الاولاني اللي هو المص هو بيحفز الام فالكميه بتزيد وهكذا. بالظبط. تمام. والعامل الثاني كل ما الصدر يفضى كل ما يعاد انتاج تاني. يبقى احنا قلنا كام عامل؟ 2. الاثنين مشتركين مع بعض. مفيش واحد يغني عن الثاني. فلو انت لغيت نصه يبقى انت قللت اللبن بنسبه 50%. صحيح. ايه اللي هيحصل بقى بعد كده؟ هتلاقي اول كذا يوم ان الام بتعصر عادي واللبن بينزل كويس جدا. بعد 3 4 ايام 5 ايام يبدا معدل اللبن يقل، لان احنا زي ما قلنا عندنا عاملين بيخلوا اللبن ينزل، هو تفضيط الصدر والمص، احتكاك الفم الطفل بالحلمة الام، فبيبعت الاشاره للمخ عشان الهرمون ينزل بتاع البرولاكتين زي ما قلنا قبل كده. فانت قضيت على العامل ده، اصبح عندك عامل واحد هو التفريغ. مجرد ما الصدر يفضى يبدا هرمون اللبن ينتج علشان اللبن ينزل تاني. ده بالنسبه للكميه بس. فانا بالتالي لو انا مهم جدا بالنسبه لي ان انا ابقى حريصه كأم على ان الطفل يرضع منين؟ من صدري مباشره. وفكره التعصير وان انا اعين ده وان انا ادي في الببرونه ده عند الضروره القصوى، عند الضروره القصوى. وزي ما قلنا مفيش حاجه تستاهل ان الام تبعد عن ابنها اول 6 شهور الا لو لا قدر الله في كارثه. تمام. هنكمل بقى في جزء تاني ان شاء الله في الرضاعه الطبيعيه برضو. لسه برضو ده كتير، احنا ممكن نكمل في جزء 6 و7 قبل ما ندخل في لبن الصناعه. ان شاء الله نكمل في الجزء السادس ان شاء الله. ان شاء الله.